كي دايرين بخير؟ لاباس عليكم؟ اليوم غنوجد لكم واحد الكومير حلو ان شاء الله. غنحتاجوا لهذا الكومير 500 غرام تاع دقيق الفورس، معلقه كبيره نتاع نيدو، معلقه كبيره نتاع سنيده، خماره فانيلا، معلقه صغيره نتاع خميره حبيبات، نص معلقه نتاع الملح، معلقه كبيره نتاع الزبده. وهذا العجين غنخلطوه بالماء ان شاء الله. بالنسبه للحشوه غنديروا كريم باتيسير حتى تخمرنا العجينه، غنسرحوها. انا غنوريكم الطريقه من بعد. وغنعمرها انا كريم باتيسير، وغندير الشوكولات والتمر والزبيب. وانتم كيبقى على حسب المتوفر اللي عندكم، ممكن تزيدوا لوز كركاع على حسب شنو متوفر عندكم. نبدا لنا الدقيق، غنزيدو معلقه سنيده، غنزيدو نيدو، غنزيدو فانيلا، غنزيدو الزبده، غنزيدو الملحه، غنزيدو الخميره اللي بقات عندنا، معلقه صغيره نتاع الخميره. صافي، وهاد الحشوه غنخلطوها بالماء ان شاء الله. دابا هانتوما من بعد ما عجنتها، نتوما شوفوا كيف كتكون. غنخليوها حتى تخمر ان شاء الله، ونكملوا معكم الحشوه. شا تكون طريه ورطبه. دابا هانتوما من بعد ما خمرات، هانتوما تكون على هذا الشكل هكا. انا غادي نبدا نحطها هنا باش نخرج من هذا الهواء اللي فيها. ندير هنا شويه الدقيق، ومن بعد غادي نبدا نخدمها. باش يخرج لنا داك الهواء اللي فيها. دابا غادي نقطع النص اللي غنخدم به باش نصنع الكوميره، وهذا النص غادي نعمرو ان شاء الله بكريم باتيسير اللي انا ديجا وجدته، فيه السيترون تاع الحليب وجوج معالق مايزينا وجوج معالق تاع سنيده، تديرهم على نار مهيله حتى كيعقد. دابا غادي نخدم بهذه ان شاء الله. غنديرها على شكل دابا ها هو الشكل النهائي باش يعطينا هذا الشكل الطولي باش تجينا الكوميره هذيك ان شاء الله. دابا هذا هو الشكل النهائي اللي كتعطينا. غادي نبداو نديرو كريم باتيسير اللي ديجا وجدناه، شتي هو غير بارد. دابا كنتسناو عليه حتى كيبرد، كنديروه هو الاول. من بعد غنسرحوه، راه برد بزاف. من بعد الحشوه على حسب الاختيار وعلى حسب اللي متوفر عندكم، يعني ماشي بالضروره هاد المكونات، على حسب شنو كاين واجد عندكم. بالنسبه لي انا غادي ندير هاد الشوكولاط هو اللي متوفر عندي، غندير قطع منه. عندي شويه التمر، ها هو ديجا مغسول ومقطع طريفات. المهم نتوما الحشوه كتكون اختياريه على حسب اللي موجود. نقدر نزيد كاع شويه الزبيب، ندير شويه الكركاع،
من بعد ما نديرو الحشوه غنجيو للمرحله اللي مهمه اللي هي القطع. كيفاش غنصاوبو الكميره؟ غنجيو لهاد الجناب غنقطعو بشكل مستطيل، يعني ماشي مائل، بحال هكا هكا هكا. ونفس الشيء بالنسبه للجهه الاخرى تاهي غنقطعو على طول، كل واحد غنديرو خط قدامه. هانتوما هذا هو الشكل اللي كيجينا في الاخر. غنشدو اول وحده ان شاء الله ونحاولوا نديروها هكا. ضروري نثبتوها بصبعنا باش ما يخرجش لنا الحشو. نجيو لثاني وحده نديرو بحال علامات فيه هكذا. ديما كنديرو كنجرو كنثبتو بصبعنا. هي راه ساهله، نمشي بشويه بشويه دغيا غتوجد. باش تعطيكم هاد الضفيره بهذا الشكل خص الخطوط ما يكونوش مايلين، خص ضروري يكونوا خط مستقيم. فاش كنجيو لهاد الخط تا هو كنثبتوه، كنحاولوا نثبتوه هكا باش ما تخرجش لنا الحشوه. هذا هو الشكل النهائي. غادي ندهنوه بالصفر نتاع البيض وغادي نديروها في طاوه الفران، والفران يكون ساخن على نار متوسطه. غنطيبوها، انا كنطيبيه في فران الغاز العادي. ندهنوها بصفر البيض ممكن نزينوها من الفوق بالجنجلان ولا شي حاجه على حسب المتوفر. انا حيت درت الحشوه عامره غنزيد لا جنجلان لا والو، يعني نديرو حتى هاد الجناب ما نساوهمش. ان شاء الله غتكون محمره وزوينه. بين ما طيب انا غنعاود نوريها لكم. دابا غنديروها في اللاطه ندخلوها للفران مباشره، الفران يكون ساخن والنار تكون متوسطه. تكون هكا صافي ندخلوها للفران ونوجد ثاني اخرى نعمر العجينه اخرى اللي عندنا ان شاء الله. فاش طيب انا نوريها معكم. هاد المقادير اللي درت خرجوا لي جوج كميرات، الاولى اللي وريتكم والثانيه ها هي بنفس الطريقه. درنا الحشوه، درنا كريم باتيسير ودرنا لي فروي، درنا الزبيب، درنا التمر، درنا الكركاع، درنا الشكلاط. قطعنا بنفس الطريقه اللي وريتكم ونبداو على بركه الله. ضروري خصنا نعاودو نثبتو الجناب باش ما تخرجش لنا الحشوه. صافي وهذا هو الشكل النهائي اللي كيعطينا. ودابا غنقطعوا واحد المخصو باش تشوفوها كيفاش كتجي من الداخل. ما تنسوناش باللايك والتعليقات تاعكم. باقا تكون داكشي علاش غنحاول ندير بشويه. وهذا هو الشكل النهائي تاعها. قطع مخصو اخر وهذا هو الشكل النهائي. نتمنى لكم شهيه طيبه بصحه وراحه. وما تنسونيش باللايك والجرس، الضغط على الجرس. شهيه طيبه وتعليقاتكم حتى هي علاش لا. مرحبا بكم.